عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. إن شاء الله بإذن الله في هذا الفيديو غادي نكملوا على لا ترانسميسيون دو موفمون، دونك لي زيليمون دو ترانسميسيون دو موفمون. هذا النهار إن شاء الله غادي نشوفوا سيستيم رو إيفيس سون فان، سيستيم رو إيفيس سون فان اللي هو تابع تقريبا لي رو اللي شفنا ديجا. على بركة الله ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات. على بركة الله أول حاجة غادي نبداو بها إن شاء الله بإذن الله هي l'introduction. Le système à engrenage à roue EV sans fin permet d'adapter la vitesse de rotation et le couple. Il permet également de changer l'axe de rotation. Donc هذا السيستم هذا à roue EV sans fin هو اللي كيدير لنا l'adaptation ديال la vitesse et le couple. علاش قلنا لا فيتاس اي لو كوبل؟ حيت عندنا روتاسيون في لونطري اي روتاسيون في سورسي، وفاش يكون عندنا روتاسيون كنهضروا على لو كوبل اي لا فيتاس. دونك داكشي اللي كنقولوا لا بويسونس اللي كتكون عندنا فيها لو كوبل فوا لا فيتاس. دونك il permet également de changer l'axe de rotation، وهذا مهم بزاف اللي عندنا كيشونجي لنا لاكس دو روتاسيون اللي كيكونوا في واحد ديفيرون بلان. احنا غادي نشوفوا باذن الله. كما كتشوفوا هذا هو لو فيس نتاعنا وهذا هو الغو. دونك هذا هو سيستيم غو اي فيس سون فان. كما كتشوفوا الا دورنا الفيس كيدور لينا في واحد لاكس اللي في واحد البلان ديفيرون على لاكس اللي كيدور لنا ديال لا غو. كما كتشوفوا عندنا، ولكن بجوج بهم عندنا دي روتاسيون، دونك روتاسيون في لونطري و روتاسيون في لا سورسي. هذاك الشيء علاش هضرنا ادابتي. فاش قلنا ادابتي دونك عندنا واحد لو كوبل الى فيتاس في لونطري وعندنا واحد لو كوبل الى فيتاس في لا سورتي. دونك شيما واحد اخر اللي غادي نشوفو، دونك عندنا لو فيس كيدور لينا في واحد روتاسيون في واحد لو سونس في واحد البلان، دونك لاكس نتاعو في واحد لو بلان، وكنشوفو هاد لاكس ديال لا روك عندنا في واحد دوطخ بلان، ويقد يكونوا بريبونديكولار، يقد يكونوا هاد جوج ديال لي بلان بريبونديكولار ولكن في ديفيرون بلان، كل واحد في بلان. دونك الفونكسيونمون ديال هاد السيستيم هذا، دونك ترانسفورمي ان موفمون دو روتاسيون و ان موفمون دو روتاسيون. دونك عندنا بجوج بهم روتاسيون سوا سورسي سوا دونطري، دونك داكس بريبونديكولار نون كونكيرون. دونك نون كونكيرون كما كنشوفوا لانيماسيون تاعنا عندنا واحد لاكس ديال الفيس وفي واحد البلان ديفيرون، وعندنا لاغو كدور لينا بواحد لاكس نتاعها ديفيرون. دونك عندنا لونطري روتاسيون ولا سورتي روتاسيون. داكشي علاش نقولوا نتكلموا على لو كوبل اي لا فيتاس و لو كوبل اي لا فيتاس. دونك لا فيس سون فان permet de changer l'axe de rotation alors que la vis tourne autour de son axe. Donc كيشونجي لنا الفيتاس كيدور لنا على واحد لاكس. Le pignon tourne autour d'un axe différent. او البينيون كيدور لينا في واحد لاكس ديفيرون كما كنشوفوا لاكس ديال لا فيس و لاكس ديال لا غو. دونك لي كارactéristiques دو سيستيم غو اي في سون فان. سيستيم جينيرالمون irréversible. علاش؟ لا غو 2 ne peut entraîner la vis. علاش ما يمكنناش كيكون ما كيمكنش لا غو باش تدور لينا هذاك لا فيس. هذاك الشيء علاش قلنا irréversible. فاش نقولوا irréversible عطينا روتاسيون عطينا روتاسيون ديال لا فيس كيدور لينا لا غو، ولكن ملي دورنا لا غو ما يقدش يدور لينا لا فيس. كاين بعض الحالات ولكن قليل. دونك هاد السيستيم كنقولوا جينيرالمون irréversible. دونك سي توجور لا فيس كي موتريس. داكشي اللي قلنا توجور لا فيس كيكون هو اللي كيدور لنا، car le système n'est pas réversible de fait de l'inclinaison de l'hélice. دونك هذاك السنينات اللي كنقولوا انكليني هما اللي ما يمكنناش باش يسمحوا لنا باش يدور لنا لاغو يدوروا لنا لا فيس. اي دو فروتمون او كونتاكت غو اي فيس، يكون عندنا واحد لو فروتمون. دونك لاغو اي لا فيس dans cette transmission la même inclinaison d'hélice. Arbre d'entrée et sortie orthogonaux, donc prépendiculaires, تيكونوا البريبونديكولار ولكن في différents plans. Donc le poussée axiale importante كيكون عندنا واحد le poussée axial en particulier
sur l'axe de la vis, prévoir des roulements supportent ces efforts axiaux importants. Donc déjà كنا قرينا les roulements عندهم راه كيسيبورتيونا كاين اللي عندها l'axe les efforts axial et radial. Donc في هذه الحالة هذه كنستعملوا les roulements اللي كيسيبورتيو لينا les efforts axiaux. Très bien. Donc l'utilisation de ce système هذا, elles sont utilisées comme transmission de puissance pour mélangeurs, tours verticaux, véhicules dispositifs de levage, machines textiles, presse, transporteurs, cisailles, tambours, élévateurs, commandes d'hélice, raboteuses, machines à outils et dans l'automobile. Donc il y a plusieurs utilisations de ce système هذا. Donc les avantages ديالنا rapport de réduction important. عندنا واحد le rapport de réduction important. علاش rapport de transmission faible. Donc إلا كان عندنا rapport de transmission faible غادي يكون عندنا واحد grand rapport de réduction. ديك كيطيح لينا بزاف la réduction. Donc les engrenages à vis sans fin peuvent transmettre des grandes puissances. Donc فاش كي ممكن يعطينا qui transmet une grande puissance, normalement 50 à 100 kW. Elle présente un fonctionnement tranquille et calme, ما كيكونش عندنا le bruit, encombrement réduit. Donc تابعة يعني ما كيكونش le bruit. Les inconvénients ديالو, frottement important de fil de glissement, كيكون عندنا واحد le frottement واللي كيعطينا le glissement continu entre la vis et la dentaire de larron. Utilisation de matériaux à faible coefficient de frottement, donc les vis en acier et rond en bronze, qui connaissent les matériaux à faible coefficient de frottement. Le rendement faible, qui connaît le système qui a un rendement faible, ou lié بزاف ديال الحوايج منهم هذا الجليسمون. 0,4 à 0,7. Sa durée de vie est plus courte, qui connaît la durée de vie قصيرة, que dans le cas d'autres engrenages. La fabrication de la dentaire est plus exigeante et plus coûteuse. Donc كتكون غالية شي شوية هذيك لي دونتير باش يتفابريكاو. كما كنشوفوا لا ريبريزونطاسيون ديالو اي في سون فان. دونك هذا كما كنقولوا في لا رياليتي كيفاش عندنا. دونك ها هي لا رو, هذا الفيس سون فان. فيس سون فان كي اونتريني بار ان موتور, دونك هو لي موتريس كيدور لينا هاد لا رو. دونك شيما سينيماتيك ديالو لا رو كنديروها بواحد سيركل وكنديروا الكارو فيه كخوا كروازي هو الفيس سون فان. دونك خصنا نعقلوا مزيان على شيما سينيماتيك ديال غو فيس سون فان. دونك هاد الفيس سون فان حتى هو عنده لي كاركتيرستيك نتاعو هما هاد لي فيلي فيس ان فيلي واحد ان فيلي. دونك ان فيلي كيكون عندنا البا. دونك ضروري خاصنا نعرفوا لي كاركتيرستيك ديال هاد الفيس. دونك البا ديالاش ديال هاد الفيلي هذا. كاين اللي كيكون عنده فيس ا 3 فيلي 1 2 3. دونك حتى هو ما بين واحد خصنا نعرفوا شنو هو البا ديالو. شيما سينيماتيك نتاعنا هي هادي. دونك ها هي لا رو, ها الفيس سون فان. دونك هذا موتور بور اونتريني لا فيس سون فان. دونك كما كنشوفوا عندنا عندهم ديفيرون بلان لاكس ديال لا فيس مع لاكس ديال من ديال لا رو, غير هما كيكونوا بريبونديكولار, ولكن كل واحد كيكون عندنا في بلان. الشيما سينيماتيك دان فيس سون فان كما كنشوفوا هذا الديسان تاعنا. دونك هذا هو شيما سينيماتيك. غير تشوفوا هذا الشيما سينيماتيك كنعرفوا بان حنا كنتعاملوا مع واحد السيستيم اللي هو سيستيم غو اي فيس سون فان. دونك ها هي لا غو, ها الفيس سون فان. دونك هذا في لو كوتي الاخر في لي في كما كنقولوا غوش او بيان دغوات. لو رابور دو ترانسميسيون ديال هذا السيستيم هذا كما كنشوفوا لو رابور هو ان ديال لا رو على ان فيس سون فان. رو هي لا سورتي و فيس سون فان هي لونطري. او بيان نقدروا نديروها حتى بالفيلي. دونك نومبر دو فيلي دو لا فيس سون فان على نومبر دو دون دو لا رو. nombre de filets de la vis sans fin ou bien nombre de dents de la roue. Très bien. Donc, comme كنشوفوا هذا السيستم
هذا هو هذا جلوبال كما كنشوفوا ها هو حطوه لنا كما كنقولوا في 3 دي. عندنا لونطري وعندنا لا سورتي. دونك اربر دو موتور هي لونطري هي البي ابسوربي اون وات كما كنشوفوا ديال لا فيس. لا فيس باش كي عنده لي كاركتيرستيك تاعو هو لو نومبر دو فيلي كما كتشوفوا هو هذا ها لاكس ديالو. لاغو عندها حتى هي لي كاركتيرستيك تاعها هو لو نومبر دو دون وهذا هو لاكس ديالها. كما كنشوفوا هاد لاكس هذا راه فواحد البلون وهاد لاكس هذا فواحد البلون وإلا تسمعنا مزيان غادي نلقاهم بانهم بريبونديكولار كل واحد كاين عندنا في بلون. دونك هذا لاربر دو سورتي ولا نعطيوها البي ايتيل. دونك هاد السيستيم هذا ممكن يعطينا الروندومون هو البي ايتيل على البي ابسوربي ويعطينا لو رابور دو ريدكسيون ما بين لا فيس اي لاغو. كما كنشوفوا واحد الشيما اللي بسيطه وسهله. عندنا البي ابسوربي عندنا روتاسيون. دونك فيما كنتكلموا على روتاسيون كنهضروا على لو كوبل اي لا فيتاس اونغولار. تري بيان او بيان كنقولوها بالراديان بار سكوند او بيان تور بار مينوت. دونك فاش كيكون لنا روتاسيون كنهضروا بالكوبل اي لا فيتاس. دونك عندنا لو كوبل دونطري فوا لا فيتاس دونطري وهنا عندنا البي ايتيل هو الكوبل ايتيل فوا لا فيتاس دو سورتي وكيكون عندنا واحد رابور دو ريدكسيون اي واحد لو روندومون. كما كنشوفوا لو روندومون ايديكال هو البي ايتيل على بي ابسوربي وعندنا لو رابور دو ريدكسيون هو زي ديال في على زد ار ديال لاغو وهذا ديال الفيس. دونك زي ديال فيس على الزيد ديال ار النومبر دو فيلي على نومبر دو غو. وبطبيعه الحال ممكن نديروها حتى بلا فيتاس ممكن نديروها حتى بان. المهم عندنا هذا هو رابور دو ترانسميسيون في هذا السيستيم هذا. Donc un système à roue et vis sans fin peut être représenté par le schéma ci-contre. Il y a le schéma, le schéma précédent. Donc l'entrée énergie mécanique, rotation suivant l'axe X, caractérisée par une vitesse angulaire oméga E et un couple CE. Donc هذا في l'entrée. La sortie تاعنا énergie mécanique de rotation suivant l'axe. Donc عندنا rotation caractérisée par une vitesse angulaire oméga S et un couple CE. Donc les paramètres اللي كنا نخرجوا هما le rapport de réduction et le rendement. Le rapport de réduction هو entre le nombre de filets et de la vis et le nombre de dents de l'arrêt وممكن نديروها حتى بلا فيتاس. le rendement هو le P utile ولا le P de sortie على le P ديال l'entrée. كما كتشوفوا هي هذه الشيما. دونك خصنا حنا نشوفوا البرانسيب دو فونكسيون. اهم حاجه عندنا هو لو رابور دو ريدكسيون لو روندومون وبيان سور عندنا شنو كيدير لنا السيستيم هذا. دونك كيعطينا l'adaptation عندنا l'entrée rotation ou la sortie عندنا rotation. Merci pour votre attention. كنتمنى نكون توفقت في الشرح ديال هذا السيستيم هذا غو اي في سون فان ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.